الاتحاد يا اخوان انتصرنا على القادسية ب10 لاعبين في ملعبهم، بنجومهم، بتشتتنا، بمشاكلنا، لكن هذه هي شخصيتنا. هذا هو الاتحاد تحت أسوأ المراحل، اللي يعرف يتجاوز أسوأ الظروف. ينز يا اخوان لولا الطرد كان بيغرق روجرز بالمرتدات في الشوط الثاني. هنا الشوط الاول بهدف خارق من جورج ما شاء الله تبارك الله، لكن في لوح في الشوط الثاني انطرد، لذلك صمد ينز. شوفوا خياراتهم، راينزر ما شاء الله، طبعا اليوم رايكو، هذا رايكو اللي نعرف بطل الليله ما شاء الله عليك يا ولد، الله يحفظك. ممكن واحد يجي يقول اهداف القادسيه اللي لغت كثير، ما تكتيك حبيبي، تكتيك يا روحي. مبروك، انا فولو لايك اخو، السلام عليكم. رسميا يا اخوان مالكم خارج اسوار نادي الهلال، اخيرا هرمنا من اجل هذه اللحظه يا رجل، والله شكرا يا مالكم، والله اللي بيجحد اللي سواه مالكم فهو والله العظيم ما يستاهل وجهه، قسما بالله ما قصر مع الهلال ابدا، اعطيناه فرص وزدنا في راتبه مرتين على التوالي، ولكن خلاص ادركنا ان مالكم ما عاد ينفع الهلال باي شيء، فموفق يا مالكم، والله العظيم لك لحظات جميله على قلبي لن انساها. جورج احبك والله احبك، انت ما ادري ايش فيك، عندك انفصام، فجاه تصير لك عيسى، فجاه توباك، فجاه ما ادري، لكن والله احبك. الشيء الوحيد اللي ما فيه انفصام رجلك والمرمى، الله يخليها لنا ويخليك لنا ويخليها لك ما شاء الله تبارك الله. اللعيبه اللي ما استفدنا منهم في المباراه اتمنى يعني نستفيد منهم خارج الملعب على الاقل، ويغمزوا رجله اليسار، رجل جورج يغمزوا فخذه الايسر. ما عندك اي حل في المباراه، ورطان كذا فجاه يطلع لك خال وراسه ابيض زي كرة البلياردو رقم 8. شوف اكبر غلط ممكن يسويه الحارس في هذه اللحظه انه يتصدى للكوره، لانه لو صد الكوره هذه حتكون اخر كوره يصدها، حيجيك كسر مضاعف ما شاء الله من القوه، ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظك ويحميك، صلوا على النبي يا اخوان، وتعالوا اصفر الباي واكتبوها بيطلع لك. سلام عليكم. اقسم بالله جيراننا رجال رجال رجال. اخوان مباراة اليوم مباراة مرجلة، الاتحاد يلعب ب10 لعيبه اخر نص ساعه قدام القادسيه، المرشح من وجهه نظري الاول ولا الثاني للدوري، اللي محترفينه افضل من محترفين الاتحاد بمراحل، اللي يلعب بملعبه اللي له فتره طويله جدا ما انهزم في ملعبه. الاتحاد ملغم غيابات، مع ذلك قدر يطلع قدامه ب3 نقاط وليس نقطه. مبروك والله مبروك يا جار. بعيدا عن سيناريو المباراه، بعيدا عن الكور اللي ضاعت القادسيه، بعيدا عن 3 الاهداف اللي اتلغت للقادسيه، وقف لهم هنا وقف لهم، قال لهم ما حتسجلوا لو نلعب 180 دقيقة. اعتقد اي مشجع قدساوي مع لعيبة القادسية بيحلموا برايكو اليوم، كان كابوسهم اليوم مو طبيعي ما شاء الله تبارك الله. لكن هل يا اتحادي رايكو حيستمر زي كده؟ يعني انت من معرفتك له اشوفها اهم 3 نقاط للاتحاد امام نادي جدا صعب، اهم 3 نقاط ضاعت القادسية حيزعل عليها كثير نهاية الموسم. لايكم متابعة. مبروك يا جمهور العميد، يا ناس عندنا طرد بداية الشوط الثاني والفوز وغيابات، والاتحاد مو مدعوم، وادعس على القادسية فرضه ادعس عليه. الف مبروك يا جمهور العميد. لا الجر سواها وفاز على القادسية. حتى احسن المتفائلين من جماهير الاتحاد ما كانوا يتوقعوا ان هم يفوزوا على القادسية. مباراة هاربة من الدوري الانجليزي، من دوري الابطال، بتقول يا هرم لا تبالغ ترى 1-0. يعني المباراة فيها كل شيء، فيها حالة طرد، فيها هدف، فيها اهداف ملغية، فيها 4 اهداف ملغية للقادسية، وفيها 20 تصدي للحارس، فيها قذيفة طلعت من رجل ما بقول الانسان، الكائن ذا دخلت في الباب. الكائن ذا مو يبي يثبت نفسه، الكائن ذا قاعد يوريكم انه هو عنده رجل كفيلة انه هي توديكم تجيب لكم النخبة. ما شاء الله تبارك الله، عشان ما تقولوا لي يقول ما شاء الله ينصاب ما شاء الله في نفس المقطع. بالنسبه لحاله الطرد هذه طرد صحيح واضح، انا ما ادري هذا المحور انتم من فين جايبينه، والله اسمه ديون وهو من جد ديون، كل تدخل يسويه عليه كرت، يا اصفر يا احمر يا ايش هذا يا اخو اهدى. والله الاتحاديه كرهوك من ثاني جوله، اما انت مقطع ثاني لحالك، تعال لحالك، استنوا الجزء الثاني. مبروكين يا جيران. العظيم منظر مستفز من لاعبين سعوديين زي كذا يا جماعة الخير باللون هذا. يا اخي اذا تبغى تقلد الغرب ولا تقلد شعر ولا لا، قلد لعبهم، قلد بيدري، قلد اي لاعب فنان، قلد لعبه لا تقلد شعره. الشعر ما يلعب. تنظر صوره على ولد صغير راح يقلدك عمره 12 سنه ولا يروح يسبق شعره ابيض، ما هو منطق ولا هو معقول يا جماعه الخير. لاعبين قدوه، لاعبين لكم يعني مكانكم. اقسم بالله العظيم الشعر هذا انه مستفز، ما في شيء يجذب علشان تسويه. اذا تبغى تقلد الغرب قلدهم في لعبهم، بيض الله وجهك. اي لاعب في العالم، اي لاعب يعني اقصد في عاجل ورسميا مالكم يفسخ عقده مع الهلال ويوقع لجزيرة الإماراتي. طبعا الهلالية كانوا يبون يتخلصون منه وتخلصوا، وكذا مالكم لاعبا لنادي الجزيرة.
بعد اللي صار من رايكوفيتش مع جماهير الاتحاد الموسم الماضي، يوم صار الحركات والاشياء اللي باليد والاشياء ذي وذي، فانا توقعت انه بنسبه 100% هو خارج اسوار الاتحاد. ولكن بعد اللي سواه اليوم ضد القادسيه، انا متاكد كل اتحادي رجع حب رايكوفيتش اكثر من اول، ورجع احترمه، لانه هو انقذهم في مباراه القادسيه اليوم من كارثه حرفيا. ترى رايكوفيتش لحاله مطلع ممكن 3-4 اهداف لحاله، غير الكور اللي طلعوها الدفاع، غير اصلا الاهداف الملغيه ال4. يعني كان ممكن تنتهي تاريخيا للقادسيه لو كل ذا حصل. ولكن في الاخير مبروك يا جيران. يا عيال انا في مكان فيه ناس كثير ما اقدر اعلي صوتي، اقسم بآيات الله ودي اصارخ بس ما اقدر اصارخ. عاجل ورسميا مالكم خارج اسوار الهلال. حساب الهلال الرسمي تو اعلن انهاء عقد مخالصه اوت. ايوه نعم اللي قاعدين تسمعونه صحيح، اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. ايوه نعم عشنا ايام جميله مع مالكم، لكن لا تنسون هاللاعب نجس. في عده لحظات ظهرت منه تصرفات ما تظهر من لاعب محترف، تظهر من لاعب برازيلي. هو فعلا برازيلي، يعني هذه هي العقليه البرازيليه اللي انا ما احبها واكرهها. عموما مبروك يا زعماء، الف مبروك، مالكم اوت. لا تنسون الفولو، تدخلون رقم جديد وعلمونا ايش رايكم بالكومنتات. سلام. بشكل رسمي يا جماعة مالكم خارج اسوار الهلال، الله يسر عليه. مشى كذا فجأة مالكم حط في البايو حقه في الانسنس انه بيلعب للجزيرة، قبل لا يعلنون للجزيرة توقيع معه، قبل لا يعلن إدارة نادي الهلال او حساب نادي الهلال خروج. اتوقع انه اغلب الهلاليين عارفين ان مالكم بيطلع، لكن السؤال من البديل؟ هذا السؤال اللي يهم كل هلالي قبل لا يهم الهلال ان مالكم يطلع. احنا دائما نقول جيب البديل وطلع اللاعب اللي ما تبيه. فاذا عمل ادارة الهلال كويس، فبعد الاعلان عن خروج مالكم راح نشوف لاعب وقع مع الهلال على طول. لكن اذا ما وقع الهلال واستمرينا بهذا مصيبة المصائب. يا مالكم بنفقدك يا مالكم. يا الله يسر، ما قصر. شكرا لك لكل ما فعلته. اكتبوا لي رايكم يا حبيبي في الكومنت في الموضوع هذا، اضافه لايك. السلام عليكم. اللي قاعد يحصل في ميركاتو الهلال جنون. عزيزي المشجع الهلالي انا جايك باخبار تاريخيه. نونز، مالكم، بنزيما، بنسبه كبيره جدا هالثلاثي خارج اسوار الهلال. ايوه نعم اللي قاعد تسمعه صحيح، والبدلاء جاهزين. واتكنز اقرب واحد، والهلال في محادثات مع اوسيمين وهاري كين. الكلام هذا مو بكلامي، كلام المصادر. برضه قاعد يشاع ان الهلال يبغى يجيب لعيبه مواليد، سواء من مدافع، باقي بيجيب جناح يمين. الزبده النفس ما زال طويل، والميركاتو هذا بيحمل مفاجآت جنونيه. الله يوفق ازرقنا يا رب ويكتب اللي فيه الخير. لا تتعشمون، لكن ضعوا ثقتكم في رمزنا ابو خالد. لا تنسون الفولو يا حبايب، دخلونا رقم جديد وعلمونا ايش رايكم بالكومنتات. سلام. يوم تحضر الروح للاتحاد والله ما حد يوقفهم، ما شاء الله تبارك الله، من له ماضي سيعود. ان الاتحاد قدموا لنا مباراه جميله وروح قتاليه غير طبيعيه. القادسيه سجلوا 4 أهداف كلها تسلل، ما شاء الله تبارك الله. الولد هذا من وين جايبينه؟ هذا قسم بالله يشوت من برا 18 جول 100%، ما شاء الله تبارك الله. والله فريق الاتحاد يلعب بالروح فقط، فريق يا رجل يحس بالمسؤوليه قدام القادسيه وقدام نجوم القادسيه اللي ما شاء الله تبارك الله كوكبه من النجوم. الاتحاد وقفهم. الف مبروك للاتحاد على الاداء وعلى النتيجه وعلى كل حاجه. والله العظيم مباراة جميلة جدا جدا، وكل واحد حمل مسؤولية بكل ما تحمل الكلمة. ما شاء الله محاور على مستوى، لعيبة على مستوى، الحارس اليوم في يومه. ألف مبروك العميد، ألف مبروك الجمهور العميد. يا جماعة أنا ساكن في الخبر وما قدرت أحضر المباراة من الرطوبة. والله العظيم آخر شيء توقعته إن ناخذ ال3 نقاط. الحمد لله يا جماعة جبنا ال3 نقاط في الخبر، والله ذي مستحيلة. اولا يا جماعه والله ما يصير ما ابدا واتكلم عن هذا الحارس والمستوى اللي قدمه اليوم. حنا كنا نقول يا رايكو امشي، يا رايكو خلاص الموسم الماضي مستوى كارثي، اصاباتك كثيره، لكن قاعد يرد علينا. المباراه الماضيه هو اللي خلانا نتعادل، واليوم يا جماعه هو اللي جاب ال3 نقاط. شكرا يا رايكو. اما هذا اللاعب وين جانا يا جماعه؟ جانا الموسم الماضي حنا كنا نبغى منه شيء في الشتويه، ما قدرنا نشوف شيء، توقعنا خلاص ما راح يكمل معانا، لكن قاعد يطلع قدم يسرى يا جماعه مو طبيعيه. جورج انت افضل مهاجم حاليا في الدوري، عم هذا كنتوا تعرفونه. انتم مستوعبين ال3 نقاط يا جماعه برطوبه الخبر؟ انتم مستوعبينها يا جماعه؟
موسم الدوري ما كنا ناخذ 3 نقاط بهذا الملعب، موسم الدوري. الحمد لله يا جماعة، هذا الشيء الوحيد اللي أقدر أقوله. أعلم من هو مدربي، رغم الغيابات، رغم يا إخوان الصفقات اللي لسه ما خلصناها، الفريق قاعد يعاني، قاعد يلعب بمهاجمين اليوم وقاعد يرجع، ديابي مو موجود اليوم وديابي راح يمشي. مع ذلك يا جماعة جاء وفاز في ملعب صعب جدا وما حد يقدر يفوز بهذا الملعب. مو مبروكين جماهير العميد، تستاهلون يا جمهور الذهب، وهارد لك يا جماعه لفريق حارتنا القادسيه. اكيد اعطونا رايكم في كومنتات على المباراه، لا تنسوا لايك فول حسابات كلها فوق. تشاو رجاتي. والله مبروك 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 لكل مشجع اتحادي، اقسم بالله مرجله تاريخيه من لاعبين الاتحاد. انا متاكد انه اكثر انسان اتحادي كان متفائل بهذه المباراه ما كان متوقع هذا السيناريو. صح قبل المباراه توقعت نتيجه تاريخيه للقادسيه وفعلا حصلت، لكن طلعت كلها تسللات. لكن والله العظيم شهاده حقه للامانه، اقسم بالله مرجله وتستاهلون. مطرودين ب10 لاعبين من بدايه الشوط الثاني وتكملون وتصملوا ودفاع صنديد لابعد درجه وتفوز على القادسية المرشح الأول إنه يحقق الدوري. والله احترام أقسم بالله. والله رايكوفيتش والله أصفق لك. شوفوا ردة فعله من كثر الصواريخ اللي شافها. رجل مباراة اليوم رايكوفيتش والله ما قصر، قدم أداء تاريخي جدا. يا ناس هذا صدق ولا كذب؟ أنا في حلم ولا في علم؟ الاتحاد فاز على القادسية وين؟ في الشرقية بين أرض القادسية وبين جمهوره. القادسية فريق مستقر، عنده أجانب، عنده محليين، عنده لعيبة جدد، مع ذلك الاتحاد فاز. تخيلوا من بداية الشوط الثاني طرد على نادي الاتحاد. تقول لي مدرب؟ لا. تقول لي تكتيك؟ لا. الاتحاد جابه من هنا، جاب الفوز بالدم، والله بالدم، والله بالدم. صراحة الاتحاد لو يلعب الموسم هذا بالروح هذه انا اقول لك اخذ الدوري. انت فزت على اجهز فريق في الدوري السعودي يا لتي. لكن شو نقول؟ الاتحاد حاد والاتحاد مياله. مبروك مبروك يا لتي، مبروك يا الشقيق. الف مبروك يا جاري، هذا اول حاجه، مبروك. مباراه جت برغبه اللعيبه واصرار اللعيبه داخل ارضيه الملعب، وهذه المباراه تبين انه رغبه اللعيبه اهم حاجه في ارضيه الملعب وفي 90 دقيقه. اليوم الاتحاد دخل الشوط الثاني من الدقيقة 47 يلعبون ب10 لعيبة وجابوا هذه المباراة. صح انه القادسية وصل مرمى الاتحاد وسجل اكثر من هدف ولغت، لكن الاتحاد اخذ 3 نقاط وفاز في هذه المباراة رغم صعوبة المباراة ورغم الغيابات اللي كانت عند نادي الاتحاد ورغم الطرد، الا انه قدر يجيب 3 نقاط. ضد مين؟ ضد القادسية، اللي الكثير كانوا يرشحوا القادسية انه حيكون منافس صعب على اي فريق وممكن يكون بطل الدوري هذا الموسم. لكن الاتحاد اليوم سواها، مجانين ما شاء الله تبارك الله. اي مباراة في العالم واي دوري في العالم واي قناة في العالم كلها في مكان واحد بجودة جدا عالية والاسعار مناسبة للجميع، وفي خصم 20 يخصم لك زيادة. العقد الذهبي في البايو. والله العميد فعلها يا عيال، العميد فعلها يا عيال. القادسية قوي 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 جدا. اليوم ما شفناه يا عيال. الاتحاد قاعد يلعب شوط كامل ناقص وسط، واحنا اصلا من الاساس ما عندنا وسط. فزنا يا عيال، فزنا يا عيال. اللهم لك الحمد، الحمد لله لك يا ربي. رايكوفيتش لولا الله ثم انت والله العظيم كان لقمنا اكثر من 5. يا رجل ايش سويت اليوم يا رجل؟ يا عيال والله العظيم كلكم اليوم اتمرجلتوا وجبتوا المباراة. شايفين الحين يجي يقولون لنا ما تحتاجوا صفقات. حسبي الله ونعم الوكيل. ترى والله مدمورين، ترى الاستحواذ كله للقادسية، فاحنا قاعدين ندافع قد ما نقدر، ندافع. ما قصروا الرجال، دفاعنا شوارع بس يعني مشي. فزنا خلاص، اسكت، فزنا. الاتحاد منبطح، الاتحاد فيه اللي فيه، ما عندنا ما اخذ عليه ننتقده. لكن اليوم وش اللي جالسين يسوونه اليوم؟ ركن باص النادي امام المرمى. القادسية كل شوي ينزل لاعب، كل شوي شيء لاعب جديد، يلا حاولوا ويلا. والاتحاد باللعب كادش وكم لاعب حتى والله بعضهم ما نعرفهم، ومع ذلك اليوم فاز على القادسية والاتحاد مطرود منه لاعب. يعني وين هذه الروح؟ كنا نتمنى هذه الروح تظهر عند بعض الأندية اللي يعني خبركم. يلا نشوف، يلا مبروك عليكم الفوز، ونتمنى في الأيام الجاية نشوف هذه الروح عند الأندية اللي بالكم. ألف مبروك الفوز. الحمد لله فرحتنا بالفوز إن فزنا بالفريق هذا.
بغض النظر من هو الخصم، والخصم انت واضح لك تماما انه جاهز انه يحقق اي بطولة السنة هذه، وانت فريقك غير مرشح اصلا من بعض الناس للبقاء في هذا وحسبي الله على اللي كان السبب. يعني تخيل ان احتياجات النادي كانت موجودة، والله بننافس. اللي جالس في جدة يقعد في جدة الله لا يرده، واللي نزل في الملعب لوبي، اتكلم عن لوبي، حسبي الله على اللي جابه، لانك والله لا تفقه في كرة القدم اي شيء. انت عارف ان اللاعب هذا داج وكروته كثير ومو فيلم بس يعني يرقص بعد المباريات، يعني تجيبه هذا اذا عاد عندك 87 خيار هو يكون ال 88. الف مبروك الاتحادية، فزنا على القادسية، فوز مستحق، مطرود منا لاعب من بداية الشوط الثاني، يا ربي لك الحمد. ألف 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 مبروك، ولا عزاء اللي طلع. شوف إذا خرج إنسان من النادي غثيث ما حد يطيقه، حلو، تتجدد الروح المعنوية ونقدر نحقق. يا ربي لك الحمد، وإن شاء الله من انتصار لانتصار، وألف مبروك يا اتحاديين، افرحوا بصوت عالي. ارجل 4 لاعبين في الكوكب هذول يا اخوان اللي قطوا رجوله يا اخوان. اول واحد جورج المهاجم الخارج، ثاني شيء مدربنا فيسنج، والله صدمني يا اخوان، اقسم بالله على امكانياته قادر يدير الاتحاد، اقسم بالله انك خرافي يا اخوان. ثاني حاجه يا اخوان عابدي يا ساتر، انت ظهير اجنبي والله، ما انت محسوب معانا والله يا اخوان، مو طبيعي والله يا اخوان، خارق. انا متفاجئ بالمستوى، كل مباراه يقدم مستوى خارق، دفاعيا كويس، هجوميا كويس، يسلم ويستلم. رايكوفيتش عاد ما يحتاج، مباريات يبقعها ومباريات فجأة تحسوا كرتوا على نافاس على، اقسم بالله تاريخ. لكن هذول يا اخوان هم ارجل 4 في التاريخ. بوم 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 يا اخوان، انتم مستوعبين يا عالم؟ هذا كان اساسي على هذا، كيف كذا؟ ما شاء الله عليك يا مندش، والله بطل. انتم مستوعبين يا عالم؟ سلطان مندش في اول 5 مباريات مع نادي الهلال يبداها كاساسي، حقق 5 جوائز نجم اللقاء. هذا كيف دكة هذا؟ فهموني، اقنعوني يا عالم. الشيء اللي يغبن انه هذا ماسك اساسي على مندش، كيف كذا يا عالم؟ التعليقات لكم يا حبايب، واللي مو ضيفني دق الاضافه، نبغى نخش 100,000 باذن الله تعالى، واعطونا رايكم بالتعليقات. يا عيال رايكوفيتش والله جاب المباراة هذه للاتحاد، مباراة ممكن انها ترجع الاتحاد، ترى هذه مباراة مهمة جدا ومباراة قوية. الف مبروك للاتحاد. لا تتحمس، جيب الدوري والله ابغاه، والله الكاس ده اللي رفعناه قبل 2 ابغاه، والله انا شايفه قدامي، الخبر انك تفوز فيها انت بطل دوري. صراحة اتفق معك، مباراة صعبة غير متوقعة، الكل كان يتوقع ان القادسية راح يفوز وبنتيجة كبيرة، بس شوف لا تتحمس، ايش جيب الدوري؟ الفريق فيها الاتحاد لسه مو جاهز. الدوري ما قدرنا نفوز في الملعب ذا، الموسم ده فزنا في الملعب ذا، معناته احنا مقبلين على شيء عظيم مع ينز فيسنج. والله تحمست كثير، انا اشوف انك تحمست كثير، لكن مباراة مهمة جدا للاتحاد، ممكن انها تكون انطلاقة فعليا، ممكن تكون انطلاقة. الف مبروك الاتحادية يا زعماء، بدنا نهدأ، بدنا نروق شوي. يعني في بعض المشجعين انت ما تدري ايش تبي بالضبط، لو تروح تساله ما راح يجاوبك اساسا، يعني ما يعرف ايش يوصل له بالضبط. صار يقيمون سمرفيل من 3 مباراه له، الرجل ما له الا 3 مباريات مع نادي الهلال، هذا اولا. ثانيا انت بنفسك تشتكي ان مدربك سيء، وتقاعد تهاجم كل لاعب في نادي الهلال بسبب مدربك السيء، صح ولا لا؟ طب كيف قررت الان وعرفت تقيم ان هذا اللاعب اللي قدامك سمرفيل سيء؟ يلا اقنعني الان، اللي سيء الان اللاعب نفسه ولا المدرب عشان نعرف. انا اقدر اجيك من باب اخر واقول لك ترى فيه لاعبين اجانب ما نجحوا معنا الا بعد كم مباراه، منهم ولي هامسون، كاريو، اصبحوا من افضل اللاعبين اجانب واساطير النادي الهلال. متى نجحوا هذول اللاعبين؟ بعد تقريبا 7 إلى 8 مباريات، بالاضافه ان تشكيلتك اساسا الى الان ما اكتملت، انت لاعب 6 اجانب ترى يا رجل، انت الى الان ما وقعت لا مع مهاجم ولا جناح ايمن، يعني خط هجوم ما في احد اساسي الا سمر في الموسم القادم. بنزيما تقريبا خلاص شبه طالع، مالكم خلاص وقع اليوم مع الجزيره الاماراتي، فما تقدر تقيم سمرفيل الا اذا اكتمل خط هجوم نادي الهلال. ولعبنا كذا مباراه الجوله 9 8، وقتها اذا صار سيء فعلا انا بطالب معكم، بنتقدها معكم. لذلك يا زعماء البعض هذول اللي صاروا يقيمون يشوفونه لاعب سيء وما ادري شو شكلنا كنا مقلب، لا بد ان يهدون من نفسهم شوي. كيف تبي اللاعب ينجح معك وانت من 3 مباراه قيمته وجالس تهاجم انه سيء وما ادري ما ذلك؟ سلامات، تشكيلتك لم تكتمل بعد. انا ما اقدر اقيم اي لاعب، مو بس سمرفيل، اي لاعب في نادي الهلال ما اقدر اقيمه الا لما تكتمل التشكيله الاساسيه. وبس هذا والله كان في الخاطر حبيت اطلع لكم، لان شفت البعض البارح يهاجم سمرفيل وانه شكلنا كنا مقلب وما ذلك سيء. سلامات. صارت يا جماعة، مالكم الآن في الجزيرة الإماراتي رحل عن نادي الهلال رسميا. والله خسارة، والله أنها خسارة للدوري بشكل كامل. فما بالك النادي الهلال اللي يعاني، وكان أحد يا رجل آخر مباراة لمالكم كان مساهم ومسجل يا رجل. مالكم الآن ليس لاعب هلالي، مالكم إلى الجزيرة الإماراتي، وترى وجهه زعلان، ترى لو تشوف المقطع حقه ويقول مالكم جزراوي، واضح اللي شايل على الهلال. وطبعا في مقطع أمس انتشر مع صحفي برازيلي
تكلم لمح قال أنا أكره النكران، يعني تنكر الجميل وتنكر اللي سويته لك بشكل مفاجئ. وحتى بآخر مباراة له مع الهلال طلع بلقاء صحفي كذا على السريع معصب، قال لا أنا مستمر مع نادي الهلال وراح أقدم لنادي الهلال هذا الموسم. والله خسرت لاعب كبير يا جمهور الهلال بصراحة. نتكلم مالكم من اللعيبة اللي أنا أصنفهم ثالث 4 لعيبة أفضل لعيبة في نادي الهلال حاليا، وراح بهذه السهولة. يعني مستغرب بكل أمانة، لكن ننتظر من البديل اللي معكم. عقد احترافي على الورق بس، لكن على الأرض الواقع نشوف شيء ثاني. يعني أنت موقع عقد احترافي مع نادي الدرعية، تابع مباراة النصر ليه؟ هذا أبد ما هو احتراف، ولا هو شيء يقبله حتى إدارة الدرعية. لا بد أن تكون صارمة بالموقف هذا. نادي الدرعية ما تعاقد معك إلا هم محتاجينك أصلا، وممكن الدور الثاني تلعب ضد النصر، وش المستوى اللي راح تقدمه ضد النصر إذا أنت تتابع مباراتهم وتارك فريقك يلعب. لا آزرت اللاعبين، لا وقفت معهم، فاتح التطبيق وتابع مباراة النصر. هذا المقطع صراحة ينقل لك بعض، أنا ما أقول الكل، بعض صورة اللاعب السعودي.